كنت نحسبها اكثر من اختي، اكثر من اي، فيها كل شيء. السلام عليكم خويا، نتوما تكونوا بخير وعلى خير. عيد مبارك سعيد، تعيدوا تعاودوا باش ما تمنيتوا. اول حاجة خويا، بغيت نشكركم بزاف على التفاعل. خليو واحد like و partager الفيديو. بزاف الناس يسولوا علاش ما تطلعش الجديد. نخلي لكم واحد اللعيبه، صدموا عليا وفعلوا الجرس باش يطلع لكم الجديد. معايا الدري، السلام عليكم. سلام. كي داير خويا عبد خويا؟ الحق، كي داير؟ مزيان، شكرا على الاستضافة الله خويا يسهل عبد عليك الحق. اخويا. وجاي نشارك معك واحد un petit من القصة ديالي غير باش نوضح شوية الامور معاك. ونتمنى دوز الحلقه. نتمنى. قول لي شنو سميتك؟ سميتي عماد. ايمن، خويا السي ايمن، تقول لي علاش بغيت تيستيها انت؟ خويا، ديك السيدة دوزت معاها بزاف، ديك الانسانة دوزت معاها راه شي لعبه فوق الخيال العلمي، فهمتي؟ بحال زعما؟ دوزت معاها راه شي حوايج راه ما تخيلهم، ما خلينا ما دوزنا. علاش زعما بغيتي تيستيها؟ خويا، راه شتا هاد الايامات بدات طلاشي. تطلاشي شويه، بدات تدخل وتخرج معايا في الهضره، تقول لك لا لا، واحد كما تنهضر مع حتى شي واحد، وهي ديما التليفون تنصوني عليها ديما appel en cours. ديما. فهمتي؟ بزاف ديال ربي. شنو الحاجة اللي خلاتك تيستيها، الحاجة اللي دراتك بغيت تيستيها؟ خويا، الحاجة اللي خلاتني نتيستيها هي انني دابا انا باغي نتيستيها باش نشوف راسي من رجلي ماشي. شنو، واش تبغيك ولا؟ المهم نتمنى. قول لي شنو سميتها هي؟ سميتها إلهام. كنتي قلتي لي عندك شي plan معاها، خدمتي وكذا. حيت انا دابا بالعربية بين قوسين اخي عبد الحق، راك عارف انا راه pauvre. ما عندك لا. ما لا حنين راه لا رحيم. كاينه هي داكشي اللي هي تعاونها. كذا، فهمتي؟ واحد النهار، واحد الايام تعارفنا انا وياها صدفة، صدقنا العلاقة حب، صدقنا بزاف د الحوايج، بقينا غاديين. ولكن مؤخرا في هذا العام الاخر اخويا صدقات شويه، بدات تطلاشي معايا. المهم اخويا، نتمناو الخير. قول لي الله حافظ النمرة يسهل. ديالها؟ اه، حافظ النمرة ديالها. شنو قلتي سميتها هي؟ سميتها إلهام. إلهام. قيد لاخويا. سنعود بعد قليل. لا اخويا، تجاوب اخويا. ان شاء الله اخويا. سيدي الهام. اه، إلهام. ولكن حبس بلاتي اخويا. كيفاش تبغى؟ قبل راه هي غادية على الطمع، فهمتي؟ علاش زعما؟ مبنية على الطمع هي. تتشوفني تنبريكولي خدام الفلوس ديما كذا، تيجيب لها الله راه لا باس عليه. وابعد عن الطماع واهله سوقه، طرق الطمع ذباح. راه عندك. انا راه عندي. ديما كتصيفط لها. ديما تنصيفط لها سميتو، فهمتي؟ ولكن هي طماعه. حاولوا نطمعوها في هذا الفيديو وسط لا. يسهل عليك، نشوفوا شنو بس الا كانت. ورد القران أخي. ضروري الاسلام. الو، السلام عليكم. الاخت الهام، كي دايرة؟ ça va؟ لاباس عليك؟ معايا الهام، الله يحفظك ليا اختي. المهم اختي، حنا واحد البرنامج خرجنا على الشارع دابا بمناسبة العيد الفطر، خرجنا وكنسولوا الناس على شي اسئلة دينيه، ولقينا واحد السيد زويون ظريف الله يعمر هذا، وبغينا نهديو واحد الهدية بمناسبة العيد، وجاوبنا على واحد الاسئلة ثقافية وربحت جوج قسيمات شراء. هاد قسيمات الشراء فيهم 2000 درهم، 1000 درهم للدري و1000 درهم شي واحد عطية له. واختار كنتي، قال لي سميتك الهام وانت اللي في حياته وكيبغيك وكيتمنى لك الخير، داكشي باش صونينا عليك اختي باش تعرفي شكون هاد السيد اللي شارك معانا. مزوجه؟ إن الله لا يهدي كيد الخائنين. تقدر تقول لنا سميت هذا اللي مزوجه به؟ علاش ما يمكنش؟ علاش ما يمكنش زعما؟ شنو واش وهذا الدري اللي حدانا وقالنا بلي سميتك الهام، كيفاش plan؟ الخيانة حينما تأتي من أقرب الناس وفي أطهر شيء تصبح كالرمح وكالسيف. متأكدة؟ ندوز لك هاد الدري هذا؟ الو الهام، هانيه مزيان؟ ما عرفتينيش؟ عماد. ماشي حشومه عليك، انا اللي كنت نصرف عليك. هو تيعطيك فلوس وانت وياه وعارف سميتك ونمرتك، تقولي له ما نعرفكش. انا تنهضر معاك دابا، انا فاش كنت تنعطيك رزقي تجي لعندي ضاحكة ناشطة ما عندك حتى شي مشكل. دابا تجي تقولي لي راني تزوجت، راه ما يتقبلهاش الدماغ. نعم. لا، الهام وحده اللي تنعرف في حياتي وفديت عليها حياتي كامله، في الاخر غدراتني. دابا شوفي شوف بالرجوله، اسمعي اسمعي نسولك، شوفي شوف شوفي شوفي نسولك، هادشي بيناتنا تيبقى شخصي. شوفي، انت مجوجه الله اعلم، ولكن انت ما بغيتيش تبيني هاد السيد باللي في حياتك، خايفة يجبد لك المشكل، ولكن قولي الصراحه، ما نسيش خير. لا، تعرفني اخويا عبد الحق، شي هاد الانسانة هادي ما خليت ما دوزت معاها، تعرفني مزيان، ما بقيتش خوك دابا صافي. شوفي شوفي، الحمد لله على نعمه هاد الدري اللي داير هاد سميتو باش نعرفوا كل وحده على حقيقتها. لا، انا نهار كنتي تتوقفي عليا التليفون، الو فينك، الو فينك، واش عندك فلوس، واش عندك كذا، شنو كنت نقول لك؟ مرحبا، ها كاين شي اللي عندي، وراه ربي غيحاسب، راه انت اول وحده غيعلقك. اتركهم لله. الله يهديك. قطع عليا قطع عليا اخويا. الله يهديك، صافي اخويا. شوف فك عليا. شنو بالك في هاد البلاصة؟ خويا شوف، الثقة ما بقاتش، وتنصح كاع الشباب اللي تيبغي يتصاحب مع شي وحده ما ينويش معاها كاع، يربي عليها الكبده، حيتاش الكبده صعيبة في هذا الوقت والزمان اخي. شنو بالك انت في هاد البلاصة؟ وانا غير تنضحي ربي اللي عالم بيا. انا شوف كنت تنحسبها اكثر من اختي، اكثر من اي، فيها كل شيء داكشي اللي محرمة مثلا. ولكن انت تشوف في الاخر صدماتني بجوج كلمات، قالت لك مزوجه. خويا ما بقاش فيك الحال اخويا، الله يسهل عليك اخويا، شي تعويض الخير اخويا. يا حلت حالي ماشي كي الحوال، اوه يا فاك الضحكة لك القلب كحال، اوه يا كاين اللي كيوصل كاين اللي كيوحال، اوه يا كاين اللي كيعقش كيف الحال، ماشي بالمال كيشعبروا الرجال، كاين اللي جاب العز كاين اللي رضى بالدال، تعقل كامل حيت تلقاك عسال، مرضوا بينا كي شي داء السلاي، قلبك الله على من عاداك، اللي ضحك في الوجه بالسم اداك، كل جريمة باداش، شبعنا غير فصول وما داش، رضينا بيها كيف ما جاش، كي الفرح كي الجرح كلشي راه فياش، كنبغي ما ماشي حياش، عايش وقلبي راه ماياش، صغير محزن بالسمطه دبا، تاقو فيها واخا غير كدبه، تسول شي اللي وصل كيفاش بدا، يقول لك حتى حاجة ما بالزربه. يا حلت حالي ماشي كي الحوال، يا فاك الضحكة لك القلب كحال.